وهيك عم ندفع سند السيارة ببنك لبنان والمهجر. الحمد لله قدرنا نأمنه باللبناني. هودي الملفات الطبية تاعون أمي، عندها عملية ومريضة بالسرطان. بنك لبنان والمهجر ما بده يعطي مصاري، جبنا لهم الملف ما بده يعطي مصاري. ما عادش معنا مصاري، مصالحنا مسكرة، ما في مصاري بالبلد، ما في شيء. نحن ما بنزل حالنا، نحن ما بنطلب مساعدة، نحن طالبين حقنا، حقنا ما بيوصلنا ما بتشتغلوا، حقنا بيوصلنا.